حديث آخر عن جابر رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة. خرجه البخاري. كاين يتخلص الخير معروف فما صدقة. صدقة باش نفكر الشاي خاطر نغتفكر كيلو مسميت، نغتفكر كيلو البنان خاطر سعر وقف معليش، ولكن اكل معروف سوف يولي ليسكالي وليس ميران يقف فايلس نفس فقيد المعروف صدقة. سوى الله يبني ضاع ولهيث فقيد صدقة إلى آخره. يقول لك أحاديث كثيرة في موضوع الصدقة لا يتسع المقام التفصيلي فيها.